سلام، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير وبصحتكم. راح نديروا ان شاء الله اليوم وصفة مقروط الكوشة بريستيج مع مقروط المقلة بعجينة واحدة. كما راكم تشوفوا جا مرمل معسل بنين هايل، طريقة سهلة جدا. نتمنى تتابعوني وتدوا كامل النصائح والإرشادات والتدابير اللي رايحة نمدهم لكم. رايحة نعطيكم الوصفة بكامل التفاصيل اللي هي vraiment ناجحة 100%. تابعوا معايا الطريقة. بسم الله على بركة الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إذا عندي هنا دقيق متوسط الحجم، دقيق متوسط ماهوش خشين، لأنه الخشين نديرو به قلب اللوز، هذا المتوسط. كان بقى لي مقدار تاع 2 كيلات فقط من ماما.